نهاية مباراة منتخب مصر وغينيا بيساو. قبل أي حاجة ما تنساش تصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وتدعي لصالح الجعفراوي إن ربنا يرحمه ويتقبله من الشهداء إن شاء الله. سجل الهدف الأول لمنتخب مصر محمد حمدي من رأسية صاروخية في مرمى غينيا بيساو. أسيست أحمد نبيل كوكا. أسيست عالمي يدرس. طبعا لعيبة الأهلي ما شاء الله أسيستات وبيلعبوا لعب خيالي جدا. مش باستثني حد، المنتخب كله لعب لعيبة رجالة. صعدنا بارتياحية، الماتش لعبناه بارتياحية، ما فيش ضغط. بصراحة ماتش ممتع، ضيعنا كتير. الماتش كان مقفول من ناحية غينيا بيساو، ولكن الحمد لله قدرنا إن إحنا نفوز النهاردة ونصعد لكأس العالم. طبعًا إحنا صعدنا من المباراة اللي فاتت. طبعًا المنتخب لعب 10 مباريات، فاز في 8 واتعادل في مباراتين. ما فيش أي هزيمة خالص مع العميد حسام حسن. حابين نشكر حسام حسن على اللي عمله مع المنتخب في تصفيات كأس العالم، وإن شاء الله اللي جاي يكون أفضل مع العميد. طبعًا إحنا كنا هنتكلم عن المباراة وهنحلل بعض النقاط الموجودة في المباراة، ولكن إحنا هنضطر إن إحنا نقفل الفيديو لأن استشهاد صالح الجعفراوي حرفيًا نسانا فرحة الصعود وفرحة الفوز. ما تنساش تدعي له بالرحمة وتدعي لكل إخواتنا اللي استشهدوا. ده كان نهاية كلامي. السلام عليكم.